حبايبنا وزبايننا، واهلا وسهلا فيكم. واليوم شو يا حبايب؟ اليوم احلى مفاجأة لحبايبنا وزبايننا. معلم الحصري بس بدار الكرم. اليوم شو وصلنا؟ التوت معلم، التوت الهزاز والحبة العسلية، الحصري بس بدار الكرم حبيبنا. واحلى تشكيلة خضار وفواكه سورية وشحن طيارة. شوف ما شاء الله على الخيرات حبيبنا، قرب لهون. الجارينك البلوري معلم، الحبة جامبو الحامضة هون معلم، هون الغرام. الاكاديمية شوف ما شاء الله، الحبة الهبر يا معلم، كلياتها دسم وعسل. السفرجل السوري الحبة الجامبو معلم. شوفي عندنا هون يا عيني على الافوكاتو، هون شوفي عندك يا حبيب، هون الغرام والدسم، السمن العربي معلم. شوف ما شاء الله افوكاتو سوري معلم، شحن طيارة. هون الغرام معلم، الارض شوكي يا عيني يا عيني على الغرام. الاسود البلدي معلم، شوف ولا اروع من هيك، ابيض مثل الثلج بقلبه. ولست البيت شوف ما شاء الله على لوحة الفنية معلم، كوسة محفورة لشيخ المحشي، للكوسه بلبن معلم، للكوسه بالدبس، كله متوفر حبيبنا. شوفي هون، شوف شوف الغرام، شوف ما شاء الله النعناع السوري معلم، يا عيني على الريحة فواحه. طبخه السبانخ من عندنا من دار الكرم غير. شوف ما شاء الله السبانخ السوري ال fresh معلم، الورق العنب يا عيني يا عيني على الغرام. شوف ما شاء الله الورق العنب الحرير يا حبيب، واصابع الببو. شوف معلم الخيار البلدي السوري معلم، شيء ولا اروع من هيك. الفول البلدي شوف على الغرام معلم، الفول البلدي السوري يا عيني على طبخة الفول ولا اروع من هيك. الفاصوليا المالطية معلم، هون شوفي عندك هون هون معلم، اسمع الطقة، الذهب الاخضر ما شاء الله. البازيلا يا معلم، شوف اسمع الزقزقة، الحبة الجامبو، شوف معباية تعباية معلم. تشكيلة خضار وفواكه سورية وين بتحصلها؟ بدار الكرم. واهلا وسهلا بالجميع.